السلام عليكم الاخوان. كاين هنا واحد l'appartement للبيع ان شاء الله في lotissement سيدي سعيد الدرارقة. المساحة ديالها 80 متر، كاينة في premier étage semi-fini. بالنسبة لهاد الدروج اللي كنوريكم دابا راه غيدار ليه الرخام ديالو والصباغة. الدروج غيتفينا كامل والسطح الصباغة والسطح غيكون فيه ال griffi، وكل appartement عندها السطح ديالها عندها الحق ديالها في السطح. غيتبنى حتى المتر ونص ولا 2 متر، متر ونص. المهم هادي هي الصالة، climatiseur، كاين داك الباركون كبير اللي بغا يريبو يكبر الصالة، واللي بغا يخليه هكاك يحيد داكشي ديال الكبس اللي غيحيد كما كتشوفو. كتشوف للشارع الكبير، الشارع كبير تبارك الله. appartement مشمشة ومهوية. بالنسبة فيها 2 بيوت وصالون وحمام، وكاين في واحد البيت نعاس اخرى اللي بغا يدير فيها حمام، داز ليها installation اللي بغا يدير فيها حمام بحال هذاك مول ال deuxième راه دار فيها حمام تا هو. ها الشارع كما كتشوفو، كاين البلاكار في هاد البيت النعاس. بالنسبة للثمن 47 مليون، 47 مليون غيتقاد. وال déclaration 38. واحد بالبيع كاين، الا كاين بنك اسلامي، بنك تشاركي، شي بنك اخرى لا، ولا الا كاين فلوس كاش. ابي الناس الثانية climatiseur. عندها الشرج من la cour. ها البلاصة فين يدار ال douche، installation ديالو راه داز، اللي بغا يدير تما الدوش غيكون الباب في هاد الجهة فاش كاين هاديك ميكا، وكون دوش في بيت النعاس chambre à coucher، داز ليها installation. appartement كيقول فيها 48 47 غيتقاد شوية. semi-fini. دابا نطلعو للسطح، الدروج كامل غيتفينا بالرخام والصباغة والضو ديالو، كذلك السطح حتى هو. بالنسبة لهاد ال deuxième راه مولاها خدام نيت فيها، كيدير ليها الكابس والمسائل. دابا نطلعو للسطح باش تشوفو البلاصة ديالكم في السطح. هاياك نيشان، باقي يطلع ال brique ويتفينا ويتصبغ بال griffi ويدار ليه الباب. عندك الروبين ديال الماء، عندك ال prise ديالك، والواجهه كتشوف للشارع. الثمن نتقادو فيه. البنك الاسلامي اللي بغا يدير واحد بالبيع، بنك الاسلامي، بنك التشاركي، 48 47 47 نقصو فيها باقي شوية. الله يسخر الجميع اللي بغى شي عقار، شي دار، شي حاجة، اي حاجة مرحبا. السلام عليكم.